مزيدا وعلما وعملا. कल हमारी रोज़ हाज़िरी है। ज़ोहर के बाद जामिया रिज़विया शम्सुल उलूम पर तशरीफ़ ले जाएंगे और असर के बाद कमरुल इस्लाम सुलेमानिया पंजाब कॉलोनी फारूक शाह साहब के पास और इशा के बाद कल महफिल इस्तिक़रार है अलमास मस्जिद अजीज़ा आबाद में। आप तमाम अहबाब शिरकत फरमाकर कुरान कराम की तिलावत समाअत फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم ربنا أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من
ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق.
رب اجعلني
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل عليك. بارك الله في عمرك وعلمك وصوتك وصلاحيتك وشبابك. ما شاء الله يا شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. لا